Yo, check this out. نطريك عقل مع البوت، برد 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 العقل. المحاولة الثلاثية كمان ناجحة من رودريك عقل، نجم فريق البروسر في المباراة. رودريك بسدد عن ال arc، العقل بسجل. كمان رودريك عن ال arc، كمان بسجل العقل. رودريك عقل، العقل بسجل عن ال arc. رودريك عقل بسدد عن ال arc، لا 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 لا. رودريك عقل بسدد عن ال arc بنجاح بوقت غالي جدا لفريق ال Blue Stars. على رودريك عقل يلي بتسدد عن ال arc، تسديدته الثلاثية ناجحة لرودريك. تسديدة العقل، كمان العقل بلاقي طريق السلة، وهيدي ال three point التاسعة. رودريك عقل بسدد عن ال arc، بسجل رودريك عقل. مقطوعة من رودريك عقل يلي بيطلق pass، بدك لحظة التمريرة الحاسمة كيف بتكون. هيدي التمريرة الحاسمة وهيدي النقطتين. اسمه رودريك عقل، بيعرف كيف يوصل له الكرة بأفضل طريقة ممكنة. السلة بسجل، حلوة كثير يا رودريك. رودريك عقل بيعيد التقدم لفريقه. عقل حلو كثير هال drive يا رودريك، 9 نقاط لرودريك عقل، افضل scorer بفريقه. ورودريك عقل، شو حلوة هالمحاولة بإيده الشمال. He rocks like this. Scratch is so nice, gotta hear it twice. Kick it. العقل بسجل بطريقة جيدة جدا رودريك عقل. Let me hear you say. رودريك عقل، رودريك عقل بيلاقي الطريق سالكة وامنة كمان. رودريك عقل والعقل بسجل. رودريك عقل بسجل كمان، وهالمرة مع الخطأ. and one لرودريك عقل. رودريك عقل بيكسر حاجز ال100 نقطة وبيتخطى. 1 2 3 break time. رودريك عقل حلوة كثير، حلوة كثير من العقل.